قبل البدء لا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلك كل جديد. زوج وزوجته متزوجين حديثا بينتقلوا لمنزل جديد، بيشوفوا عالم غريب جدا من البشر داخل المنزل الجديد، وبيشوفوا مراحل تطورهم في زمن متسارع جدا من بداية عالمهم حتى ازدهاره وانتهائه برجوع الإنسان للعالم البدائي مرة أخرى. عمل رائع وفلسفي جدا بيتناول مراحل تطور الإنسان من البدائية حتى التطور وانتهاء برجوعه للبدائية مرة أخرى. شاهد للنهاية وما تنساش الإعجاب والاشتراك في القناة ليصلك كل جديد. جيل وروب متزوجين حديثا وبينتقلوا لشقة جديدة، وبتقول له جيل إن صاحب الشقة ترك التلاجة الغريبة والقديمة دي وما خدهاش، وبتعجب روب التلاجة القديمة وخصوصا الموتور اللي فوقها ومش تحتها زي باقي التلاجات الجديدة، وبيقول إن الموتور ده أفضل من المواتير الجديدة لأنه ما بيطلعش هوا سخن على التلاجة زي المواتير الجديدة. بيفتح روب فريزر التلاجة عشان ياخد تلج وبيلاقي التلج متراكم جدا فيها، وأثناء ما بيتناولوا الشراب اللي وضعوا فيه مكعبات التلج بيشوف روب شيء غريب داخل مكعب التلج. روب مش شايف كويس اللي في مكعب التلج، بيقول لجيل تحاول تشوف هي، وبتجيب جيل العدسة المكبرة. بيشوفوا حيوان الماموث المنقرض والمفترض انه ضخم، وبيشوفوه بحجم صغير جدا ورماح صيد مغروزة فيه، وبيستغربوا جدا. بتفتح جيل التلاجة وبتفضي الفريزر عشان تشوف فيه ايه. بتقف جيل في ذهول لما بتشوف المنظر، وبيجي روب ومش مصدقين اللي شايفينه لما بيشوفوا عالم كامل داخل الفريزر، عالم كل شيء فيه صغير جدا ومباني وبشر صغار جدا وتحرك سريع للزمن في عالمهم. بيندهشوا جدا لما بيشوفوا حضارة كاملة وعصر من العصور الوسطى في الفريزر ومش مصدقين اللي شايفينه. وبيدفن روب حيوان الماموث الصغير في قصرية الزرع وبيزعل عشانه. بتطلب منه جيل يشوفوا الفريزر تاني، وبيستغربوا جدا لما بيشوفوا ان العصر في حضاراتهم تطور بسرعة كبيرة وأصبحوا في عصر الثورة الصناعية. وبيشوفوا الشخصين جالسين وبيقولوا يا ترى هيقولوا علينا ايه؟ أكيد هيعتبرونا آلهة. لكن الشخصين الصغار جدا بيقول واحد منهم للآخر مين الأغبياء دول اللي عمالين يبصولنا طول اليوم؟ وبيقول له الآخر زهقت من بقايا الأكل اللي في أسنانها، يقصد جيل. وبيشوفوا تطور وتقدم العصر بيهم في ثواني وأصبحوا في عصر متطور والزمن بيتسارع في عالمهم بشدة. وبيشوفوا أشياء صغيرة بتطير وبيكتشفوا إنها طائرات. وبيشوفوا ناطحات السحاب العملاقة ومباني متطورة جدا. وفجأة بتسقط قذيفة من الأعلى وبيتصاب روب في عينه وخايف إنه يكون فقد بصره. وبيكتشفوا إن في اللحظات دي في حرب نووية كبيرة في عالمهم الغريب. وبتقوله جيل عينيك سليمة لكن وجهك أعتقد إنه اتصاب. وبيشوف روب وجهه في المراية التهب بعض الشيء وبتضحك جيل. وبيقول روب واضح إن الحرب أصبحت أكبر ولسه ما انتهوش. وبتقفل جيل الفريزر وبتقول ما اعتقدش إن الحرب هتخلص في ثواني، نشوفهم كمان شوية. وبيطلبوا بيتزا، وبعد ما بياكلوا بيقول روب مرت دلوقتي ساعة. وبيقول لها تعالي نشوفهم، وبتقول له جيل ما اعتقدش إنهم نجوا، أكيد عالمهم انتهى. وبيفتح روب الفريزر ومش مصدقين اللي شايفينه إنهم أعادوا بناء عالمهم، وإن عالمهم أصبح أكثر تقدما، وإن المباني أصبحت جميلة جدا وبتشبه الزمرد. وبيشوفوا سرعة التطور العمراني والحضاري الكبير والسريع جدا. بيشوفوا مبنى ضخم على شكل هرمي وجسور وكباري كتيرة جميلة. وفجأة بتتجمع قرى من الطاقة وبتخرج منها أشعة بتنتشر في شقتهم، وبيظهر شكلها الجميل من خارج النافذة. وبيستمتعوا جدا بالمنظر الجميل والأشعة المبهرة. وبيخمنوا إن ده تطور أكثر وإن حضارتهم انتقلت للفضاء. وبيلاقوا الأشعة والطاقة بتتجمع تاني داخل الفريزر وبعدين بتختفي، وبيشاهدوا في ذهول. وبيقول لها روب أعتقد إن عالمهم انتهى، وبيسألها تعتقدي هيرجعوا تاني؟ بتقول له لأ. وبيقفلوا الفريزر زعلانين، وبتقول جيل هننضفه في الصباح. وبيفصلوا التلاجة وبيروحوا عشان يناموا.
بيصحوا تاني يوم وبيفتحوا التلاجة وبيشوفوا في ترقب ايه اللي حصل. بيشوفوا ان عالمهم رجع للبداية مرة اخرى وانهم مدفنوش، وبيشوفوا الانسان البدائي ومجموعة منهم بياكلوا لحم ديناصور وديناصور اخر بيهاجمهم. الحلقة من مسلسل الحب والموت والروبوتات بعنوان العصر الجليدي. بيدور الموضوع حول تطور الإنسان من العصر الحجري مرورا بالثورة الصناعية حتى عصر التطور والطاقة النووية، وانتهاء حضارة الإنسان بوصوله للطاقة النووية وحصوله على الأسلحة النووية المدمرة، وإن الإنسان تعافى من آثار الحروب المدمرة للبشرية، وإنه استطاع البداية مرة أخرى، وإن الإنسان لم ينقرض رغم كثرة الحروب وبدأ مرة أخرى بعد رجوعه للعصر الحجري الأول. والفريزر في الثلاجة بيرمز للعصر الجليدي المتوقع، وبيرمز لعالم الإنسان المتطور والسريع. وكتير من الدراسات أكدت إن الأرض هتمر بعصر جليدي نتيجة انخفاض تدريجي في نشاط الشمس يبدأ من عام 2030 حتى عام 2053، وإن الأرض هتشهد عصر جليدي قارس. وشفنا الأشعة الجميلة اللي كان روب وجيل مستمتعين للنظر لها، وهم ما يعرفوش إنها نتيجة الدمار النووي اللي جلبه الإنسان على نفسه بعد حلمه بالطاقة النووية اللي تحولت لكابوس لما تحولت لدمار نووي قضى على حضارته ودمرها تماما. والمعروف إن بعد الهجوم النووي على هيروشيما وناجازاكي لم تتوقف الانفجارات النووية، بل حدث أكثر من 2000 انفجار نووي، وكانت عبارة عن انفجارات تجريبية قامت بها الدول الكبرى، كما تسعى العديد من الدول لامتلاك السلاح النووي في الخفاء. وشفنا أن أكبر خطر بيهدد البشرية كلها والحضارات هو خطر الحروب والأسلحة النووية اللي دمرت الحضارات المتطورة للإنسان بعد نضاله وسعيه الكبير في الحياة. الشكل الهرمي بيرمز للقوة والنفوذ، والمعروف أن الشكل الهرمي رمز من رموز الماسونية والسعي للقوة والسيطرة على العالم. وشفنا الجسور اللي بتربط الهرم المتمثلة في القوة والسيطرة على العالم من خلال الهرم المتشعب منه جسور كشبكة عنكبوتية نفوذية تسيطر على العالم وتهيمن عليه. وبنشوف ازاي الهرم رمز القوة بدأ في الانكماش وانحصر في كرة من الإشعاع، وبعدين تفتتت وتلاشت، وهم بيشاهدوا كأنهم بيشوفوا نهاية حضارة الإنسان بعد وصوله ذروة القوة والنفوذ في العالم. وبعد وصول الإنسان ذروة الحضارة والنفوذ المتمثلة في شكل البناء الهرمي، بنشوف العالم بدأ في التقلص والانكماش، وهي بترمز لنهاية العالم من خلال نظرية الانسحاق الكبير أو الانكماش الكبير، وانكماش العالم على نفسه ثم النهاية والتلاشي. ولكن دائما بيعطينا الله تعالى فرصة أخرى، ويبدأ الإنسان مرة أخرى من الحطام في مشهد الإنسان البدائي والديناصورات وعودة الحياة من جديد للبداية، ثم سعي الإنسان للقوة مرة أخرى اللي هتتقلص من تاني في النهاية وتزول، ثم يعود الإنسان للبداية، وهكذا دورة حياة وموت مستمرة لا تنتهي.